حكم ذاتي ما حكم ذاتي وخرافات تاع جحا وتاع ما نعرفوهاش. من 1972، ماشي 75، من 1972، 73، من أول اجتماع في نواديبو، ثاني اجتماع في تلمسان، ثالث اجتماع في إفران، ما بدلناش الكلام تاعنا إلى يومنا هذا. باغيين حنا الناس هادو خلوهم ينطقوا، خليه يقول واش راه حاب، خليه يقرر المصير نتاعو، ما تفرضش عليه. وهذه هي الموقف تاعنا اليوم، امس واليوم والى ان يرث الله الارض وما عليها. ما نغيرش الموقف تاعنا، ماهوش كره في فلان ولا فلتان ولا الدولة الفلانية ولا هذا، حق، حق الشعوب يقرر مصيره، قرر باش يمشي يمين ولا يمشي شمال، الله يسهل عليه. احنا ما نوجهوش في الاختيار تاعو. ولكن اليوم باش تجيب لي قضية مزيفة تاع حكم ذاتي ما حكم ذاتي وخرافات تاع جحا وتاع ما نعرفوهاش. اللي يقولوا هما اللي يعانيوا، وما ننساش باللي فيه شبان اليوم عندهم يعني تزربعوا في العالم كله، باغيين يسترجعوا الوطن تاعهم. اعطيه فرصة.